كان اسمة الصبح الآثير تكلمي واروي حديثا مفعما بتنعمي. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. هبي علينا فالقلوب أجادب جودي بوحي عن نبي أعظم. بث الهدى فوق الحياة وعطري روض النجاح واقبلي لمعلمي. قولي له إن الملائكة حوله تضع الجناح لطالب ومعلم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. فمن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو إلى امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. وهذا الحديث بدأ به البخاري لعلة، وإلا فهذا الحديث لا علاقة له ببدء الوحي، ولكن لما كان بدء الوحي في مكة بدأ البخاري بشيخه في مكة، وشيخه في مكة هو الحميدي عبد الله بن الزبير رحمه الله تعالى. فناسبت البداية أن يبدأ بشيخه في مكة، وبدأ بالنية لأن أول عمل المرسلين النية الصالحة، ولذلك طالب العلم لا بد أن تكون له نية صالحة يخلص بها لله عز وجل، وأن يكون بينه وبين الله في خلواته شيء. فإذا كان بينه وبين الله في خلواته شيء صلح حاله وصلح مآله وصلح مقاله. فلذلك بدأ البخاري بهذا الحديث، وهي علة لطيفة دقيقة سمعتها من أكابر المحدثين أطال الله بقاء من بقي منهم ورحم من توفي منهم ورضي عنه. فهذا الحديث الأول. والحديث الأخير الذي نختم به صحيح الإمام البخاري رحمه الله تعالى ورضي عنه، وهو حديث أبي هريرة، ونقرأه كذلك ونجيزكم بعد ذلك. قال حدثنا أحمد قال حدثنا محمد بن فضيل قال حدثنا عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فهذا أول حديث وآخر حديث، وقرأنا هذين الحديثين ليدخل ما بينهما في الإجازة. فإذا أجزتكم بأول حديث وهو حديث أهل مكة، وأجزتكم بآخر حديث وهو حديث أهل المدينة، اجتمع في ذلك ما بين مكة والمدينة، ودخل عموم هذا الصحيح العظيم الذي هو كتاب الجامع الصحيح. وهذا الكتاب العظيم ليس جهدا عاديا، إنما هو خلاصة إخلاص وخلاصة علم. وقد سئل مرة أحد أقران الإمام البخاري قال له أصحابه: سألنا محمد بن إسماعيل عن حديث فقال لا أعرفه، وكانوا يستبشرون بذلك، فقال لهم: حديث لا يعرفه محمد بن إسماعيل ليس بحديث. فانظروا عظمة هذا الإمام وجلالته. ولما دخل بغداد أخذوا كتابه وأرادوا أن يختبروه، وقلبوا له أسانيده، فأعطوا كل حديث إسناد الآخر، فرد كل حديث إلى إسناده. وكان كلما سأله كلما قرأوا عليه 10 أحاديث قال: هذا الحديث لا أعرفه، فرجع للأحاديث من بدايتها إلى نهايتها وأتاهم بها على إسنادها كما هي. فتأملوا هذا الإمام العظيم رحمه الله تعالى. صحيح الإمام البخاري هو أصح كتاب بعد كتاب الله، وقد دأب المحدثون أن يبدأوا به. ولذلك أهل الحديث عندنا شيخ اسمه الشيخ إبراهيم الرياحي، عالم جليل وإمام عظيم، وقد أخذ عليه الحافظ الإمام الولي الشيخ عبد العزيز الدهلوي قبل أن يقرأ على الشيخ الإمام إبراهيم الكردي رحمه الله تعالى. الشيخ الحافظ
رحمه الله تعالى قال: أهل الحديث طويلة أعمارهم. أهل الحديث دائما تطول أعمارهم، وعندنا شاهد في هذه المدرسة. ووجوههم بدعا النبي منظرة، كلهم وجوههم منظرة، الشيخ وجهه منظر، والشيوخ وجوههم منظرة، ووجوههم بدعا النبي منظرة. وسمعت من بعض المشايخ أنهم أرزاقهم أيضا به متكثرة، فمالهم أيضا كثير. هذا سنة الله بأهل الحديث أن يرفعهم وأن يحفظهم بما حفظوا لسان نبيه صلى الله عليه وسلم. فلذلك أجيزكم بصحيح الإمام البخاري كما قرأته كاملا على شيوخ، وكما قرأته إجازة على شيوخ، وآخذ منهم سند سيدي ووالدي الشيخ محمد الحافظ حفظه الله ورعاه بسنده الله تعالى عنه، فأجيزكم بهذا الإسناد وبكل أسانيدي فيه، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يتولاكم بفضله وجوده وكرمه، وأن يجعلنا جميعا من أهل الحديث الصالحين المصلحين المنبرة وجوههم، وأن يجعلنا من الذين حملوا لواء سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا من الصالحين المخلصين المتصوبة المباركين، وأن يجعلنا ممن ساروا على نهج النبي صلى الله عليه وسلم في المقامات الثلاث: مقام الإسلام، ومقام الإيمان، ومقام الإحسان، وأن ينضر وجوهنا بمحبتنا للنبي صلى الله عليه وسلم وباتباعنا لسنته، وأن يكرمنا بجواره يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، وأن يتولانا بعظيم امتنانه، وأن يرزقنا عظيم الإخلاص، وأن يكرمنا بعظيم الفضل والامتنان، وأن ينظر إلينا بعين المحض والفضل والرضا، وأن يداوي بمنه وكرمه وجوده قلوبنا المرضى، وأن يصلي ويسلم ويبارك ويعظم ويمجد سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، وأن يرزقنا الحفاظ على سنته، وأن يرزقنا طلب العلم، وأن يرزقنا الإخلاص فيه، وأن يبارك لنا فيما أعطانا، وأن يرزقنا المواصلة. وأوصيكم جميعا أن تجتهدوا في العض بالنواجذ على العلم، وفي طلب العلم طلبا حقيقيا، طلبا مباركا، طلبا لا ينقطع. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.